خوتي المغتربين، رسالة لكم برحمة اماتكم وصلوها، برحمة والديكم، الله يوفقكم في حياتكم ان شاء الله. اليوم الشعار تاعنا الو عمي تبون وفرنسا نحرقوها، واللي يقول العكس عميل وخائن ونحاربوه كما قالنا عمي تبون. دموع الرئيس تاعنا غالين، الرئيس تاعنا حسيته نحقر، الرئيس تاعنا لازم نردوا له الاعتبار تاعه، لازم اليوم الرئيس تاعنا يبات يضحك باذن الله وفرحان بالشعب تاعه. والله يحفظك عمي تبون، وتحياتنا لاعلى القوات حتى لل facteur عمي جندي، تحياتنا لك، انت اشرف من كاع المرتزقة الكلاب. اللي يقول العكس خائن ومرتزقه، ونجاهدوا فيه ونحاربوه ونكسلوهم ونعطوهم الكف الخاص. تحياتنا عمي تبون، اليوم تفرح، اليوم رد الاعتبار، تحية الجزائر، وحنا اللي نبنوا بلادنا وحنا اللي نقوا بلادنا. خوتنا المغتربين، عمي تبون قال لكم عندكم قارة، يهضر معاكم كلب مثل ما كاين خراصاوي يقزيك تفلى عليه وروح لبلادك. وتحياتنا لكم، حمبوكم حمبوكم، رانا باغيين عمي تبون يفرح رئيس تاعنا. والله يرحم الشهداء ولا عزاء الخونة. خائن يقتل خوتي، حنا les hommes، ما يعيش خائن بيناتنا. تحياتنا للرجال.